مرحب بيكم في فيديو جديد عن إدارة البيوت المحمية والزراعة بدون تربة. معاكم مهندس عمرو الريس، والنهاردة هنطلع رحلة هندور فيها على بردية مخفية مكتوب فيها أسرار ري الخضر الثمرية في البيوت المحمية. هنتعلم في الرحلة دي إزاي نستخدم أحدث التقنيات ونوظف الأدوات اللي معانا صح عشان نظبط الري بتاعنا. في رحلتنا هنعدي على 3 محطات قبل ما نوصل للبردية. أول محطة هنقدر ناخد منها طقم العدة اللي احنا محتاجينه، والمحطة التانية هنفهم ايه الهدف اللي احنا عايزين نوصله، وتالت محطة هنعرف ازاي نستخدم الأدوات اللي خدناها من المحطة الأولى عشان نوصل للأهداف اللي في المحطة التانية. وفي الآخر لما نوصل لوجهتنا النهائية هنلاقي البردية. أنا سمعت إن البردية دي مكتوب فيها برنامج ري عملي اليوم كامل. ركز معايا وما تفوتش لقطة. يلا بينا. قبل ما نتحرك خلينا نعرف احنا هنشتغل في ايه. في زراعة الخضر الثمرية بدون تربة احنا بنزرع النبات في مخدات معمولة من مواد خاملة. أشهر أنواع المخدات دي هي المعمولة من الصوف الصخري، والمعمولة من ألياف جوز الهند، وفي برضه مخدات معمولة من البرلايت والرمل وغيره. اللي بيفرق خامة عن التانية هو قدرتها على الاحتفاظ بالمية والهواء وتأثيرها على المحلول المغذي مع الوقت، وكمان قدرة المخدة على الاحتفاظ بشكلها على المدى الطويل، بمعنى ان المخدة ما تنهارش وتتبهدل. وبنستخدم في الري محاليل مغذية فيها كل العناصر المعدنية اللي محتاجها النبات. فكرة ضبط الري هي اننا نخلق بيئة مثالية لجذور النبات بحيث تكون موجودة وسط مزيج مظبوط من المية والهواء والمعادن. وعشان نوصل للهدف ده بدقة احنا محتاجين طقم عدة محترم نقدر نعتمد عليه في رحلتنا. ايه هي الادوات اللي بنحتاجها عشان نظبط الري بتاعنا ظبطة مهندسين؟ اول واحد ميزان. السنسور ده ممكن يكون مفاجئ شوية لبعض الناس، بس الحقيقة ان معظم البيوت المحمية الحديثة دلوقتي بتستخدم ميزان بيسجل وزن المخدات المزروع فيها النبات، ومن خلال الوزن نقدر نحسب كمية المياه الموجودة في المخدة في اي وقت، وبالتالي نقدر نحسب معدل النتح. تاني سنسور هو حساس رطوبة الهواء. رطوبة الهواء في الصوبة هي من أهم العوامل اللي بتأثر على معدل النتح. لو الهواء في الصوبة جاف بيكون معدل النتح أسرع، والعكس صحيح. تالت سنسور هو حساس الإشعاع، وده بيقيس كمية الضوء اللي بتوصل للنبات واللي بتأثر بشكل كبير على معدل النتح. السنسور ده يقدر يساعدنا في تحديد التوقيتات المناسبة لبدء الري وإمتى نوقفه. كمان من أهم مقاييس كفاءة برنامج الري بتاعنا هو نسبة كمية المياه اللي بنستخدمها في الري لكمية الإشعاع اللي بنستقبلها النبات. رابع سنسور هو حساسات قياس ملوحة وحموضة المياه. لازم نتابع أول بأول ومع كل رية ملوحة وحموضة مية الري ومية الصرف عشان نفهم ظروف المخدة ونتأكد إن النبات قادر يتغذى كويس. خامس سنسور هو عداد الصرف، وده عادة بيبقى متركب تحت الميزان وبيقيس كمية المية المنصرفة من المخدة، فنقدر من خلاله نحدد نسبة الصرف. الحساسات دي بتشتغل سوا عشان تدينا صورة كاملة لحالة النبات في كل لحظة، وبالتالي بتساعدك كل يوم تاخد القرارات الصحيحة لضبط برنامج الري. لكن يعني ايه ضبط برنامج الري؟ هقولك. لم العدة وتعالى معايا المحطة الجاية. ضبط برنامج الري هو ضبط حاجتين: نسبة المية للهواء في المخدة أو المحتوى المائي، وملوحة المحلول في المخدة. نسبة المية للهواء في المخدة ده بنوزنه ما بين ناحيتين. الناحية الأولى إن المخدة تكون رطبة كفاية بحيث النبات يقدر يمتص المية بسهولة فيعوض اللي بيخسره بالنتح، ومع المية دي بيمتص المعادن اللي بيتغذى عليها. والناحية التانية إنه يكون جاف كفاية بحيث يحافظ على نسبة أكسجين عالية في المخدة، فنخلق نظام بيئي ميكروبي صحي بيدافع عن الجذور ضد الأمراض. وحاجة كمان، ده بيشجع الجذور على النمو والتفرع، وده مهم جدا لأن الجذور الجديدة هي اللي بتقدر تمتص المياه والعناصر المغذية. وكل ما كانت الجذور صحية أكتر ومتشعبة أكتر في المخدة كل ما هتقدر تلحق على متطلبات النبات، خصوصا في أوقات الإجهاد في الصيف في فترة الظهر. أما بالنسبة لملوحة محلول المخدة فده بنوزنه ما بين ناحيتين. الناحية الأولى إننا مش عايزين نضيف مية كتير بحيث نحافظ على ملوحة محلول المخدة مستقرة نوعا ما، لأن التغيرات الدرامية المفاجئة بتجهد النبات وبتربك اتجاه نموه. عشان كده عادة بيكون الاستقرار أهم وأولى من التغيير والضبط المستمر. والناحية التانية إننا عايزين نضيف مية كفاية بحيث نجدد محلول المخدة فنحافظ على نسب العناصر المعدنية في المحلول. إيه هي القياسات اللي بنستخدمها لضبط الري؟ عشان نتحكم في المحتوى المائي بنتحكم في توقيت الري، بمعنى الساعة كام بنبدأ الري الصبح، وبنستنى وقت قد ايه من الرية للتانية، وامتى توقيت آخر رية في اليوم. عشان ناخد القرارات دي احنا بنحتاج قياسات وزن المخدة وكمية الإشعاع. لكن عشان نتحكم في ملوحة محلول المخدة احنا بنظبط طول الرية أو كمية المية في الرية الواحدة. لو بصينا في الرسم البياني ده
على البيانات اللي أخدناها من الميزان ومن عداد الصرف ومن سنسور الملوحة في المخدة، هنشوف إننا لما ادينا رية كبيرة في وقت الظهر ونسبة الصرف زادت، قامت الملوحة في المخدة قلت. وممكن برضه نستخدم ملوحة مية الري، بس دي بنستخدمها بحذر وفي أوقات استثنائية، وهنبقى نتكلم عنها في فيديو تاني. احنا لما بنتحكم في ملوحة محلول المخدة، احنا كده بنتحكم في قدرة النبات على امتصاص المية. المية بطبيعتها بتحاول تتحرك من المكان اللي ملوحته قليلة للمكان اللي ملوحته عالية، كأنها بتحاول توازن ما بين المحلولين، وده بسبب الخاصية الأسموزية. يعني لو الملوحة في المخدة قليلة، النبات هيقدر يمتص المية بسهولة، ولو الملوحة عالية هيكون الامتصاص أصعب، وده ممكن يدخل النبات في حالة إجهاد مائي حتى لو المية موجودة ومتوفرة عنده في المخدة. وخلينا أشرح لك إحنا بنستخدم المعلومة دي إزاي. لما يكون الجو مشمس والنتح عالي، النبات بيستهلك مية كتير، فالحل إننا نروي النبات بكمية أكبر، فنغسل الأملاح الزيادة وتخرج بره المخدة مع مية الصرف، وتقل ملوحة المحلول جوه المخدة، وساعتها يبقى سهل على النبات إن هو يمتص المية اللي محتاج لها بسرعة. أما لو الجو مغيم، فمعدل النتح بيبقى بطيء والنبات بيستهلك كمية مية قليلة، فبنقلل كمية الري فبتقل كمية الصرف وبتزيد الملوحة جوه المخدة، فتبقى كمية المية القليلة اللي النبات امتصها غنية بالأملاح المغذية. دلوقتي هاخدكم في جولة عملية هنشوف فيها برنامج ري اليوم كامل. الصبح مع أول ضوء شمس بيوصل للنبات، بيبدأ معدل النتح يزيد، فالنبات يبدأ يسحب مية أكتر والأملاح تبدأ تتراكم في المخدة. لو بصينا على بيانات ميزان المخدة وحساس الإشعاع، هنلاقي الوزن بيقل بمعدل أسرع مع زيادة الإشعاع، وده مؤشر واضح إن النبات بيستهلك المية بشكل أسرع. في المرحلة دي بتكون ملوحة المخدة في أعلى مستوياتها، لأن مفيش ري من امبارح والمحتوى المائي في المخدة قليل. وعشان نسيطر على الموضوع ده، بنبدأ نروي بريات كبيرة نسبيا، بحيث إننا نغسل المخدة من الأملاح ونجدد المحلول فيها. توقيت الرية الأولى لازم يبقى محسوب بدقة. عندي معادلة لازم أحقق فيها توازن ما بين حاجتين. لو رويت بدري قوي، ضغط الجذور للمية جوه النبات هيبقى عالي، وده ممكن يزود فرص تشقق الثمار، لأن معدل النتح لسه مش كفاية إن هو يخفف الضغط ده. ولو أخرت الرية زيادة عن اللزوم، ممكن ملوحة المخدة تخرج عن السيطرة، وساعتها مش هتلاحق على غسيل المخدة دي، خصوصا لما النبات يوصل لذروة نشاطه في وسط اليوم. فمهم جدا نظبط توقيت الرية الأولى في الوقت المناسب، ونستخدم كمية مية كفاية إنها تشبع المخدة وتوصل لنقطة الصرف. بس خلي بالك، لازم الغسيل ده يبقى على كذا رية، لأننا لو روينا برية أكبر من اللازم أو ما استنيناش وقت كفاية ما بين الرية والتانية، ساعتها مية الرية هتجري وتتزحلق عن المخدة وتنصرف من غير ما تختلط بمحلول المخدة، وده بنسميه الصرف الكذاب. وده لما بيحصل المخدة ما بتتغسلش والمحلول مش بيتجدد، وقياسات المية المنصرفة من المخدة ما بتعبرش عن محلول المخدة. عشان كده الحل هو إني أدي رية واستنى شوية، بعدين أدي رية كمان واستنى تاني، بحيث إني أوصل لأول صرف في حوالي 4 ريات، ممكن تزيد أو تنقص على حسب الظروف. بعد ما نوصل لأول صرف، نبتدي نروي ريات حجمها أقل ومتكررة خلال اليوم. توقيت الريات دي بيعتمد على الإشعاع المتراكم أو المحتوى المائي في المخدة، فلو عندي يوم مشمس هروي عدد ريات أكبر من يوم غائم، وحجم كل رية بيتحدد بناء على نسبة الصرف وملوحة المحلول في المخدة. فلو لقينا إن نسبة الصرف كبيرة وملوحة المحلول بتقل، ده معناه إن إحنا بنروي رية أكبر من اللازم، وساعتها بنقلل كمية المية في الرية الواحدة. نيجي بقى لآخر اليوم، وهنا لازم ناخد قرار مهم، امتى نوقف ري. توقيت الرية دي لازم يكون بدري كفاية، بحيث النبات يلحق يمتص مية كفاية قبل غروب الشمس وتوقف النتح، فيكون المحتوى المائي في المخدة قليل كفاية بحيث نحافظ على نسبة أكسجين عالية في المخدة خلال الليل، ونشجع الجذور على النمو ونحافظ على جودة الثمار. وفي نفس الوقت لازم توقيت الري دي يكون متأخر كفاية، بحيث إننا ما نضطرش نروي طول الليل لحد تاني يوم الصبح، لأننا لو عملنا كده هنخسر تشجيع الجذور على النمو وهنخاطر بجودة الثمار. عشان كده توقيت آخر رية دي بنحدده بناء على كمية الإشعاع المتوقعين النبات يستقبلها لحد غروب الشمس، أو كمية النتح المتوقعة لآخر اليوم. وبالليل النبات ما بيوقفش نشاطه تماما، لكنه بيشتغل بمعدل أبطأ بكتير، وبيتعافى من إجهاد النهار لحد شروق الشمس تاني يوم. وبكده نكون غطينا مع بعض أهم أساسيات الري في الزراعة بدون تربة. لو أنا لقيت إن الفيديو ده عجبكم، ده هيشجعني إن أنا أعمل فيديوهات تانية هتكلم فيها عن تريكات للري في الظروف الاستثنائية، وإن شاء الله هيكون في سلاسل فيديوهات تانية هتكلم فيها عن التحكم في المناخ وعن التربية والتسميد والمكافحة.
لو عجبكم الشرح وحسيتوا انه مفيد، ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد في الزراعة المائية. شكرا جدا لمتابعتكم ومستني مشاركتكم وتعليقاتكم. اشوفكم الفيديو الجاي.